الله يرضي عليك، اش يطرا اكثر من داك الشيء اللي طرا؟ اش غيطرا اكثر من داك الشيء اللي طرا ثلاثة المرات؟ لا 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 لا. طرا. لا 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 لا، هذا ماشي هو الياس اللي كنعرفه، ومن حقه مسكين ان هاد الناس تكالبوا عليه وتكالبوا على امه. انا كنقول السي الياس، ولدي الياس، اسمعني اخويا الياس مزيان، الناس هادو قلمت اظافرهم. تعرف داك الحلفه اللي حلف الحجاج بن يوسف الثقفي على انس بن مالك رضي الله عنه وارضاه، خادم رسول الله، قال لي: والله لاستأصلنك كما تستأصل الشأفة. الشأفة بالنسبة للناس اللي ما اللغة العربية، الشأفة هو مسمار الكيف. قال لي: والله لاستأصلنك كما تستأصل الشأفة، هو مسمار الكيف. اسمع الياس، خويا الياس، خويا الصغير ولا ولدي، اختار اللي بغيتي. ربما ولدي انا راه قد الياس، انا ولدي عنده دابا عنده 24 عام، ربما ولدي قد الياس، ما عرفتش، ولا الياس كبير. الياس كبير؟ لا كبير. ماني انا نولد قد الياس. الياس راه راسو قطار. لا لا، ما نقدش عليه. لا، كبير كبير، كبر من ولدي. لا لا، الياس شحال عندك من عام؟ ماشي سول موت الياس، سولو دابا، هو راه كاين في مباشر. غنسول على الوالدة ديالو. سولها، مال مسكين من يعني نسولها. حنا ما بغاوش نعطيو شي حاجة ما هياش لا شي، وهي موت الياس راه قدي كدا. حتى هي قد ولدي. موت الياس راه مازال صغير. اختي ليلى، لاباس عليك؟ دابا انا راه في المباشر ولكن انت ما مسموعاش. قولي لي خويا الياس شحال عنده من عام؟ زيد 96 8 8 96. هي 8 8، شحال عنده دابا؟ 96، شحال عنده من عام؟ شحال عنده؟ قال 29. 29 عام. شكرا اختي ليلى، الله يرحم لك الوالدين، الله يحفظك. لا لا، حتى نسول، دير واحد live ساير ندوي على خويا الياس. تسلمي على الناس، تبغي تسلمي عليهم؟ تبغي تسلمي عليهم؟ اه، مرحبا. ها هي امك الياس، ها هي، ها هي، دوي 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 دوي. الله دوي اختي. يحفظك. ليلى، دوي دوي. الله يحفظ لي متتبعينك. الله يكبر. الله يحفظهم لك. الله ينصرك. يحفظك. الله يحفظك. مبروك عواشرك. الله يجعل لك في واحد الضيق طريق. الله يحفظك كما حفظ ربيتي وليداتك. الله يحفظك، كما حفظ ربي ربي يخليك. لسان ما بين الدراس. سيري. يا هزي ربي يدك. آمين، الله يحفظك. هزي يدك اختي أنت. ليلى، هزي يدك، هزي يدك. أنا، سيري أنا. اختي ليلى، سيري سيري بحالتك. الله. مرة في ال live، سيري دوزي. الله يحفظك، الله يحفظك. سيري. الله سيري. يعاونك. دوزي. يلا. كانت معنا اختي ليلى مت الياس المالكي، الله يحفظها. الياس المالكي عنده 29 عام. هو كبر من ولدي، ولده 24 عام، كبر من ولدي ب5 سنين. ماشي ساقي. سير خو، سير سير خو، تبقى تضرب ليا ولدي. سير خويا، الله تنتبرى من امك، سير بعد من واش داني لهادشي؟ ياه، انا في حالي شوية مسطي، لا واقع لا مرعود، لا لا مرعود. دري عنده 29 عام. وعلاش كنت نسول على السن ديالو؟ باش يسمع من عندي النصيحه. اسمع اخويا الياس، قلت لك والله هاد الناس هادو لقد استأصلتهم كما تستأصل الشأفة. حيد زبور مم كما تيتحيد مسمار الكيف. فلا خوف عليك، قل ما تشاء. خذها من عند خوك تحفه. ان هاد الناس هادو ما تنساوش، ما تنساش سي الياس، كرفصوا لك امك وكانوا كيتناقزوا كالشيخات قدام الباب المحكمه. لم يكونوا يرافعوا داخل المحكمه، مرافعات كانت قدام الاخر، كيخلعوا بك، خلعوا بك الناس، خلعوا بك الناس. سمعتي يا اخويا؟ خلعوا بك، قال لكم اي واحد حنا نتحكموا في مصيره، يعطينا الفلوس. وشتي الفلوس من غير 80. نسيتو الفيديو ديال موت الياس؟ ها نسيتو ال audio ديال موت الياس نهار سجلت مسخط الوالدين؟ هاي للتذكير اخواني اخواتي، وجيكم عاد جيكم الخطير. نسيتو الفيديو؟ وقيلا الفيديو ديال موت الياس فين هو؟ شكون اللي عنده؟ يا نسيتو، جليتو. ناري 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 ناري، انا كنبقى نجلي ناري حيت انا مجلي ناري. ها هو هذا. لا لا، هذا امي، هذه امي. انا ويلي، انا داير انا وامي خدامين مقصرين. خلي بلاتي نجبدها، ماشي نجبدها، ماشي سوق، انا نجبدكم والله نجبدكم، حصلكم انا، شو سوق، انا حصلكم. شكون اللي عنده الفيديو ديال نري جليتو؟ ناري جليت الفيديو. لا لا، مشي هذا مشي. شكون اللي عنده الفيديو ديال موت الياس؟ ما عندكمش؟ او نجبدو. ما عندكمش؟ ناري والله ما عندكم، حشوم عليكم. يا جليتو، دابا نجبدو لكم غدا، دابا نجبدو لكم غدا، ماشي سوق. المهم عندي هنايا. المهم على العين، شفتوا اخواني اخواتي الفيديو ديال الابتزاز ديال موت الياس في 80 مليون؟ شفتوا الفيديو ديال الابتزاز ديال مولاهم الشريف مع الاخر؟ دابا ناضت واحد القضية واحدة اخرى، وان الصوفي من بعد الصدمة اللي تصدم في قضية ديال البدويه، ناض مشى عند هذيك شكون سميتها، امينه ستايل، قال لها تنصبي كطرف ولا كمطالب بالحق المدني. غيمشي عندها. واخا، شكرا شكرا اخويا، شكرا اخويا الجوكر. هنا موت الياس باش تبتزات، ها هي ها هي. احنا يعني الامور غنفضيوها لك، ماشي وا جاتني قاصحة. هذه موت الياس. نعطيوك التزام بانه ما غتكون الحمد لله حتى شي حاجة خايبه، الحمد لله. اي، لان هذا الشيء كاع ما عندوش علاقة بهذا الملف. جاتني قاصحة 80، جاتني قاصحة بزاف. حاجة غير جي عندي ان شاء الله وما يكون خاطرك، راه قال لي بان راه عندها غير انا قلت لك واش غتجي دابا ولا نكملوا شغلنا؟ لا، بغيت عا ولدي تيدوز ولدي، لا نجي دابا. ودابا اذا حتى حنا راه غادي نجيو، الى كان الولد غادي يدوز حنا راه غنكونوا تما، غادي نبداو نغوتوا تما ونحيحوا تما. علاش غتحيح؟ لا ما فهميني، دابا حنا راه عندنا ملفات اخرين غير هادو، حنا بغينا نعطوك تنازلات في كل شيء. عندنا واحد 12 ملف تما وعندنا واحد 100 ملف عندنا اللي دفعنا الوكيل الملك نهار الاثنين. واش يلاه تصاوب معايا نجي دابا، ما عنديش المشكل. ماشي دابا، عاجي ما يكون خاطرك، جي انت راكي باينة ما معقولة وكلمه، ونعطوك التنازلات وتمشي بخاطرك، وطلبي من المحامون ديالك ياخروا الملف ويحفظوا الملف، تنجيب لك انا التنازلات اللي ديال الملف ديال اليوم اللي دايز اليوم باش تدعمي بها الموقف ديالك. وشحال غنجيب معايا؟ انا مزاوقه فك. والحاجة عا قول لي. ها بلاتي ها بلاتي، جي الله يرضي عليك، جيبي هذاك الشيء اللي كاين، ولا بقات شي حاجة راه غادي نوثقوها بيني وبينك، وان شاء الله ما غادي يكون غير الخير. والله راه من الصباح حنا ندور، من الصباح وانا كندور. دابا واش غادي ديري فينا النية وتصفي نيتك؟ والله حتى دايرة النية. الركراكي هذا ديري النية. نيتك مرحبا بك. والله حتى دايرة ساعة النية. ما كانت تكوني في كازا ما كنتيش غتصفي نيتك راه ما والله حتى دايرة النية قسما بالله. ودابا انا اللي بغيت باين عليك مرا معقولة. ها انت. انا بك مرا معقولة، عطيني 80 مليون. انا دابا انا غنجي ياك. مرحبا بك. وهاد التنازلات ولا ناضوا تانو شكايات اخرين. ايوا شتي، وهنا فين خصك شوية كما تيقولوا خلاوها تقيدي النية اكثر. قيدي النية، قيدي النية، راه المرة الأولى صافي. من باش تعرفوا إخواني أخواتي القضية كيفاش طرات. أنا كنت على تواصل بموت إلياس، كنا على تواصل يوميا، راه فلذة كبدها، إلى أن أخبرتني ذات ليلة ممطرة وقبل الصباح بعدما بدد السكون صوت ضبك ضافر. لا هادي شتي مخ، انا شتاني هادشي النشيد ديال المخيم. قلت انا زعما بغيت نقول لكم صباح سعيد بحلول يوم جديد، قوموا قوموا يا نيام، كل شيء في الصباح هو اساس النجاح. لا سمحوا لك، هاد الزبقه، هاد الزبقه.